السلام عليكم ورحمة الله، مساء الخير عليكم، كيف حالكم؟ إن شاء الله كويسين يا جماعة، لعلكم بخير، تتمتعوا بالصحة إن شاء الله يا رب. على كل حال موضوعنا اليوم يا جماعة موضوع عن الفرص. الفرص يا جماعة، أنت لما تجيك فرصة يا جماعة ما تضيعه بك نهائي، ما تضيعه، خليك تكون مستعد دائما وأبدا، أنت في الاستعداد، زي النظام عسكري كده، العسكري بيكون مستعد في كل وقت يا جماعة. فإذا أنت في الدنيا عندك فرصة واحدة، لازم أنت تكون مستعد لأي فرصة، تمام يا جماعة؟ ده تستغل الفرصة، أمورك شنو؟ بكل قدام بتمشي أمورك. عشان كده يا جماعة لازم تكونوا مستعدين لأي فرصة، لازم تكون واثق من نفسك قبل كل شيء. في أنت بيكون الفرصة اللي جاتك أنت بتكون شاكك فيها، عندك فيها شكوك والحاجة كده. لا يا جماعة، الشكوك ده خليه على جنب، خليه يكون ثقة بالنفس أهم حاجة يا جماعة، الثقة بالله وبنفسك، ما في حاجة مستحيلة يا جماعة، لأنه زي ما عارفين في ناس من لا شيء لشيء عظيم. فإذا ما تضيع فرصة، أي واحد يقول لك يا أخي ما تضيع فرصة، لأنه أنت لما تضيع فرصة يا جماعة كنت ضيعت شيء عظيم، أنت ما عارف ربنا بيكون شنو خابي لك شنو. فرصة ما بيجيك مثلا في العمر كله، بيجيك في العمر مرة ولا في السنة مرة يا جماعة، زي كأن ليلة القدر، ليلة القدر يا جماعة بيجيك في السنة مرة، مستعد.